واش الجارات، كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد، فيديو ديال اليوم موضوع شيق جدا، موضوع اللي كيدور في المحيط ديال الرجاء العالمي او في المنابر الاعلامية في المغرب عامة. Voilà، قبل ما نبداو les likes، تابونا، مرحبا بكل شيء، تابونا تابونا، ورك على ديك ال like، دير طن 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 motivation. راه ما يمكنش واحد الواحد غادي يبقى معاك actif بدون motivation. Voilà، نايض الروينه في الرجاء، نايض الروينه ديال بصح، يعني هادشي الراجل بحال doublé وبزاف د الحوايج، mais نايض الروينه، نايض الروينه حريره بالحمص والمسائل. Voilà، كنعتذروا لهاد المصطلحات الزنقاويه ولكن كناقشوا بعفويه. زيمباور، حكاية زيمباور، جوزيف زيمباور، ما بقاش نقول الزيمباوري، الزيمباوري كنت كندلعو، دابا جوزيف زيمباور. Voilà، جوزيف زيمباور حاليا مشاكس، كيدير في المشاكل، طفل كبير، يعني كيف ما كتشوف انا ربحنا ال doublé والامور مزيانه، ولكن المشكل في السيولة المالية، وهذا واقع وما يمكنش ننكروه. ان الرجاء السيولة المالية عندناش من نحيدو الازمة في هاد الوقيته هادي، يعني خص شي ناس يصبروا على مسائل، كاينين بزاف ديال الروينه. Voilà، اسمع ليا مزيان، حكاية وما فيها. هو السي بودريقه مشى باش يقاد عقد جديد مع الزيمباور، فين؟ في الالمان. ملي مشى يقاد مع العقد شدوه في مطار ديال هامبورغ. بودريقه عنده شي مشاكل شخصية، هاد المشاكل الشخصية بعيدة على الرجاء، مشاكل كتخصو هو الخدمة ديالو. Voilà، بعيد على الرجاء، ما آذى على رجاء، ما حتى شي حاجة. إلى هنا مزيان. تم القبض عليه، مشاكل ما عارفينش حنا شنو واقع دابا، جابو المغرب تما حتى شي واحد ما عارف شنو واقع، هضرنا عليه في الموضوع اللي فات. إذا الزيمباور العقد ما تجاتش، يا اسمع ليا مزيان، خاصنا نشوفو المشكل اللي خرج لينا. شنو المشكل اللي خرج لينا؟ خاصنا حاليا شكون اللي غيشد زمام المبادرة في الرجاء، حيت حاليا بودريقة المشاكل ديالو ما يقدرش يسير الفرقة، وهاد العام راه ما تسيرتش من بودريقة، باش نكونو متفقين. بودريقة كان غير في الواجهة، voilà، وبودريقة كان مقاتل في الواجهة، بودريقة كان كيتقاتل على الفرقة، كيدافع على الفرقة بزاف د الحوايج، ولكن ما كانش حاضر تليفون، يعني داك الانسان اللي كيعطي الخطط. Voilà، شكور على هاد العمل اللي كيقوم به وتقاتل معنا على ال doublé ضد الاعداء، ضد بزاف ديال الحوايج. هنا مزيان. دابا حاليا خصنا نشوفو شكون اللي غيكون في بودريقة، يعني شكون غيكون بلاصة بودريقة. هو الهالة، الهالة هو اللي كان كيضرب تمارة، هو اللي كيتقاتل، هو اللي في الصورة، هو اللي كيكاشي، هو اللي كي autoriser، هو اللي بزاف د الحوايج، في حين بودريقة ما كانش في المغرب. يعني قرارات ديال بودريقة والهالة بطبيعة الحال المكتب مسير، قرارات ديال المكتب مسير كامل. إذا الهالة هو اللي غيشد زمام مبادرة في الرجاء. الهالة كل الدعم ليه، الجمهور خص يكون معاه ومع هاد المكتب هذا اللي فيه طاقات زوينة باغيين يخدموا الرجاء، وخدموا الرجاء في العام الأول ليهم جابوا doublé. إذا حكاية بودريقة مشات. الهالة، إذا كل الدعم الهالة. من بعد هذا غيكون واحد الجمع اللي غادي يدرسوا فيه بزاف ديال الحوايج. Voilà، هنا لقينا الحل ديال الرئيس. الحل الثاني اللي هو الزيمباور. الزيمباور من ما قاديناش معاه العقد ديالو، شنو بقات؟ بقى العقد القديم اللي هو فيه 200 مليون شرط جزائي وعام. Voilà، الزيمباور حاط رجل هنا ورجل هنا، يعني ملي كيكون السيد حاط رجل هنا وهنا، شنو اللي كيخليه يحط رجل هنا وهنا؟ هو داك الشرط الجزائي. اي انسان في العالم غدير ليه شرط جزائي يقدر يتفاوض مع اي فرقه، بغيتيني هرسي الشرط الجزائي وانا معاك. كتبقى غير الوجيه والرجوله، ان الا كان عندك واحد المبدا وما على بالكش بالفلوس وبغيت تخدم هذيك الفرقة وبغيت تكمل ال carrière ديالك، ما غتسوقش العروض، حيت هذيك الفرقة هي اللي بناتك وعطاتك سميه ورجعتك للواجهة. الا كنتي عندك طموحات اخرين في المال، راه غتمشي للمال، حيت كنشوفو مقارنة بين ديك البلاصة اللي غتمشي ليها. ومقارنة بالبلاصة اللي انت فيها فرق كبير. افريقيا موقع الالقاب، ولا بغيتي تكون tactique وبغيتي تكون انك مدرب صلب وبغيتي تمشي تحكم في بلايص اخرين، خصك دوز من l'Afrique، حيت الصعوبات اللي كاينين في l'Afrique ما يمكنش. زيمباوري الوحدة السعودي ما عطاوش 3 المليار، هادشي اللي سمعنا، 3 المليار ما عادش فيها عامين وما 3 سنين، وقالوا لنا هرسوا لك شرط جزائي. حاليا زيمباور عطى عقد، وافق على العقد المبدئي مع الوحدة، ولكن ولا طامع في الرجاء عاوتاني. سمعنا قال لك داكشي اللي حطوا ليه الوحدة السعودي ماشي هو اللي لقاه contrat، كاينين تغيرات، وهادشي وارد في كرة القدم. داكشي اللي كيتقال بالفم، اللي كتجي للوراق كتلقى حاجة أخرى. السيد خرج بتدوينة اليوم الانستغرام ديالو: كنشكر صديقي العزيز طنطن منطرن، كنشكر الجماهير، كنشكر بودريقة اللي جا عندي الالمان ووقع لي مشكل وشتاش السلطات، وانا كنتقاتل باش انه نلقاو شي حل، وانا حاليا مدرب ديال الرجاء. voilà، هنا السي الجمهور، الجمهور يقول واو، شو زيمباور اش كيقولوا، واو واو واو، زيمباور زيمباور وهادي. voilà، زيمباور وصلوا الصهد. انسان كون بغا يدير التدوينه غيديرها من شحال هادي. انسان كون بقى باغي حلول كون جا المغرب وجدد العقد ديالو. هذا انسان باغي الخير الفرقة وباغي يكمل، mais واحد ما بقى عارف بين يمشي للوحده، ما بقى عارف يبقى في الرجاء. والسي محمد الزيمباور قال لهم بلي الشرط الجزائي كبير عليه، ما قدرش يهرسو، هو غيمشي libre، ما بغاش الرجاء تهرسو ليه. voilà، ما قدش يعطي حتى 200 مليون، يعني السيد طمع 200 مليون ما قدش يحطها. يعني السيد اذا كان عنده offre بصح باغي يمشي من الرجاء غيحط 200 مليون، سهله، حط 200 مليون سير. هو ديك 200 مليون مبقاش باغي يحطها، يعني ربما الوحدة السعودي قالوا لي حط 200 مليون اخويا وجي نسينيو معاك، ولا ربما قالوا لي نهرسوا لك شرط جزائي وغنقصوا لك من هاد الحوايج. يعني الهضرة اللي تقالت في الاول تقدر تكون ما كايناش دابا. mais دابا الحكاية ديال الزيمباور بالنسبة لي سالات. انا مدرب كنحس به مخربق في دماغه، انا ما يمكنش انا نخلي مدرب باغي وما باغيش، ما يمكنش يعطيني. انا خص مدرب يموت عليا. السلام عليكم. انا ماشي تبدا العام تخسر لي ثلاث الماتشات، اربعة الماتشات، نولي باغي معاك حل وباغي نفسخ معاك، وتولي تولي مريقل وتمشي تقعد شي شوية تمشي لفرقة اخرى ولا. يعني بزاف د الحوايج. بالنسبة ليا حكاية زيمباور سالات، شي تخربيق صافي. زيمباور ملي دماغو تخربق وخربقو من هنا وهادي، ميمكنش يمشي معاك مزيان، غتولي انت اللي ضايع. دابا خليو الامور هي هي، جيب 200 مليون مرحبا، ما بغيتيش كمل معانا هذاك العقد القديم، السلام عليكم. كاينين تفاوضات مع مدربين اخرين، كاينين تفاوضات مع مدربين اللي كبار اللي قدروا يعوضوا مدرب زيمباور. كاين راموفيتش اللي هو غادي يعوض المدرب زيمباور. حاليا هو مقترح على فريق الرجاء العالمي، كان عند جالاكسي في جنوب افريقيا، ولا ما عرفتش صح ولا واش هي ولا لا. مدرب اللي كان في جنوب افريقيا نيت كان كينافس ماكوينا، موكوينا اللي جا الوداد كان كينافسو. مدرب اللي تا هو جريء، مدرب شفت profil ديالو، مدرب تا هو جاي غيجي بحال الزيمباوري الا جا، الا تمت الامور. كاين مدرب اخر سان بيتو، سان بينتو اللي كان لعب مع رونالدو في لشبونه، لعب في المنتخب البرتغالي. سان بينتو مدرب كبير، ربح اخيرا وقع شي championnat في الدوري القبرصي، دوز بزاف ديال الفراقي. يعني مدرب هو محنك، يعني مجيب بزاف ديال الافكار. هادو مدربين جوج صراحة قدروا يعاودوا الزيمباور يعني ومزيانين. نتمناو خير انه نشوفوا شنو واقع مع الزيمباور، حيت حاليا ما بقاش الوقت، الوقت ضيق. هاد السيد ما عرفناه بغا يبقى معنا يمشي معنا، خربقنا والله. تنجي دابا هذاك الزيزي مجيبو هو باقي ما سيناوش معاه، ما عجبنيش انا. شي لعابه تخربيق، شي لعابه مجيبهم هو ما مجيبهمش. دابا ما وقفنا ما عرفنا. دابا خصنا stoppeur، خصنا دابا خاصنا قلب دفاع ما كاينش، خاصنا مكسر هجمات، لا داك كاسور، يعني راس حربه باقي ما عرفناش بن شنو داروا معاه. بوزوق ما عادش كاين في l'Algérie، مشاكل بولكسوش، كلشي كيتسال فلوس. السيولة المالية فيها مشاكل. صراحة بزاف ديال اللعابة كيتسالوا، كنتمناو يلقاو حلول والدراري صبروا معانا. مقدمنا مشى رسالة للاعبين، هنا فين كيبانوا الرجال، صبروا قبل ما دخلت السيولة المالية، ما دخلوا بزاف ديال الحوايج، وراه كلشي غادي ياخذ رزقه وحتى شي واحد ما غادي يطيح. نتمناو من الناس اللي كيسيروا يضمنوا الرجاء، انا كنضمن واحد بشيك وهذا بشيك ولا بشي حوايج وشي قدر مالي باش هو يقول لك ما نضيعش، فهمتيني ولا لا؟ حيت لا مشى للتقادم حتى شي واحد ما ياخذ رزقه، اللاعبين تحمى والادارة تحمى. وهادشي اللي كاين. هادو المدربين الجوج اللي قلنا عليهم، راموفيتش سامبيندوق، اللي يقدروا يعاودوا الزيمباور. زيمباور خرج اليوم قال لك انا باقي مدرب ديال الرجاء. حوايج مخربقين ديال بصح، فهم تسطى، الا تسطيتي راك فهمتي، هذا هو ال plan. نتمناو خير الرجاء. اللائحة الافريقية ما بقى لها والو، باقي ما جبناش انتدابات وازنه، لا casseur لا مدافعين، الروينه نايضه في الرجاء، خيلوطه ديال بصح. وهادشي اللي كاين. خلي الراي ديالك قولي شنو بان لك في هادشي. نتمناو خير ديما رجاء. شوف نحتفلوا عاوتاني بال doublé.